سلام خوتي. نستناو حبابنا يطلعوا شويه. سلام مهدي رتيبه كينغ البورت اخويا ويكي الجيريا نيوز سلام محمد العزيزي سلام parle un peu سلام discus عزوب كينغ حمد اخويا نور الدين طيب رامية شنا اللطفي ايوان اويس حبابنا دكا طارق ال جي محمد رضا حبابنا كاع السلام عليكم راكم الله يبارك 31 بيرسون ماشي ساهل نعاود كاع اسمواتكم. Je vous souhaite tous la bienvenue sur ce live qui n'était pas très prévu franchement. ما خبيش عليكم ما كنتش حاب ندير لايف ما خبيش على خوتي ماشي ما كنتش حاب نتلاقى بكم au contraire ça me fait plaisir de vous lire mais ولكن la conjoncture شويه صعيبه et tout c'est un peu difficile. بنادم بدل البلاد بنادم عنده مهام جديده il a des nouvelles fonctions والله ما خبي عليكم خوتي ماشي سهل سي تري تري ديفيسيل دونك باش نلقى وقت ليا ماشي سهل. السلام عليكم حبابنا كاع اوني 38 نستناو شويه خوتنا يطلعوا ونبداو هاد لو بتي لايف هذا. جيسبر كو هاد لو لايف جو في نسيي قدر المستطاع نريبوندي الاسئله تاعكم قدر المستطاع ما نخبيش عليكم جو في تو فير باش نريبوندي الاسئله تاعكم. اذا عندكم اسئله هذا يعني كما يقول لكم لايف مفتوح لايف مفتوح. قبل ما نبدا لو لايف حبيت كما درت لكم في لا بوبليكاسيون الله يجازيكم بارطاجي في لي لايف الجيريان لي لايف باتريوت الله يجازيكم بارطاجي لا نوفيل تاع لا فيرمتور تاع القناه تاع حبيبنا دي زد شو دي زد 2 دونك الله يجازيكم فو بارطاجي لا نوفيل ولا بوبليكاسيون هذوك ترحم باباكم نطلب منكم وفيت دي لايك سورتو فيت دي لايك pour protéger le live. رانا 61 كاين 47 لايك. لو سول موين دو بروتيجي ان لايف سي دو لايكي ماشي باش نخلص ولا انا ما نخلصش على بالكم لايف هذايا انبوب باطل ما كان لا بوبليسيتي ولا هم يحزنون ولا حاجه واحده اخرى. كما نقول لكم دائما النضال باطل النضال باطل. نهار اللي يحبس هاد وان شاء الله تدخل الاشياء في مجراها الطبيعي بالك نطلب منكم ندير لكم دي بوبليسيتي ولا بور دي سارتان كونتوني تكنيك مي بور لانستون النضال باطل داكور. نهار اللي دارت لا ديكلاراسيون دو غير ولا ديكلاراسيون دانديبوندونس الجيريان هذوك الناس ما خلصوش كيما العربي بالمهدي الله يرحمهم ولا ما كانوش يخلصوا. وكاين ناس مام كانوا لاباس بهم كيما مصطفى بن بولعيد مثلا. مصطفى بن بولعيد كانوا عنده شركات كان دونت اون سوسيتي دو ترونسبور تبارك الله كانوا يخدموا عنده القور ريتو وسمح في كلش وطلع الجبل. دوك الناس هذوما كما يقول لكم كاين اون كاتيجوري دو جون سو ني با لو بايمون ولا الخلاص تاع اون بوبليسيتي ولا اشياء من هذا القبيل كي لي زامي داكور. انا جو في بارتي من هذا القبيل من هذا كما يقول لكم la nature de personne. Plus tard ان شاء الله plus tard نهار اللي نكملوا مشاكلنا ونكملوا مع العياشه يولوا لبلادهم باسكو هذاك هو لو كومبا التيم تاع القناه هذه اللي بدات به. جو ريبيت اونكور اون فوا كاين ناس قالوا لي بدايه ما كانتش من عندك ايفيكتيفمون السي مبروك بن نعلة وارتيزون مالك وناس واحد اخرين قدم عليا نحييهم بالمناسبه بداو لو كومبا ستادير بداو يريبونديو للمراركه هذوما بداو يريبونديو للعياشه قبلي
Ça c'est bien entendu. بصح الاول اللي طلب بترحيل المراركه وقطع الغاز هو القناه تاعنا. ما نقولش انايا شخصيا بصح القناه تاعنا خاوتي. داكوغ هذه ما كاش اللي يقدر ينحيها لنا في القناه هذه، سو ني با بوسيبل. لي بروف اكزيست. الحمد لله راكم اوتو كو تيموان 80 بنادم كاين من بينكم اللي بداو من القناه الاولى اسبريمو ايكابا واشياء من هذا القبيل وبداو يطلعوا ستادير دو بلو دو 3 زون يقدروا يبوف اتيستي. القناه الاولى الجزائريه اللي بدات تهضر على ترحيل، ماشي بدات تريبوندي المراركه، اللي كان يريبوندي المراركه سي ارتيزون مالك والسي مبروك بالعلا وناس واحد اخرين نحييهم بالمناسبه مره اخرى. هذه سي اندينيابل. جابوا دي في هيستوريك و ايزون في لو ترافاي دو كيما يقول لكم دو ريبونس، داروا هذه الخدمه هذه تاع الاجابه. مي ولكن اللي طالب بترحيل المراركه وقطع الغاز هو القناه تاعنا، وحنا كيما رانا اونونتي هنايا. وتبارك الله فيكم، الله يبارك فيكم. سا مو في بليزير دو فو روتروفي لي زامي. سلام خويا مايدين دي زاد ديفي نسرين لي موديراتور تاعنا. دونك السلام عليكم. دونك اكزاكتومون كينغ جورتا انايا الله اعلم بالك راني غلط مي ليستوار نو ديرا تري بيانتو. انا جو بونس بلي راح نديروا لهم كيما دار بومدين في 75 راح نستناو لو 25 ديسمبر. لو 25 ديسمبر باش يرجعوهم لبلادهم، والله اعلم باسكو سا كومونس ا اتر تري اورجون. في هذا لو كادر هذايا اللي رانا فيه تاع التصعيد واشياء من هذا القبيل، يعني المروك ما راح يطلقكم بعد ما صرا الحادثه اللي صرات في الحدود الماليه الموريتانيه، استغفر الله يا ربي، الجزائريه والاراضي المحرره. كنت نقولها لكم خاوتي، قلتها لكم دوبي تري لونطون. كنت نوري درت دي بوبليكاسيون ونوري دي باز، قلت لكم اتونسيون راهم بناو دي نوفيل باز. درت اون بوبليكاسيون اللي شفاو لي بلوز انسيان وين قلت لكم اون بيست دو فورتون دارت اون فورم دو كروا، داروا بيست اون فورم دو صليب اللي ما كانتش زمان. هاد لا بيست قلت لكم سي اون بيست كورت دو درون. اتونسيون يا جماعه، الناس واش كانوا يريبونديو لي اليبوك؟ كانوا يقولوا لي ما تخافش، الجيش الوطني الشعبي راه واقف بالمرصاد وما كاش اللي بوجي واشياء من هذا القبيل. كنت نقول لكم ميفيفو كوميم، هذه مش حتكون حرب تاع ارمي ريغوليير كونتر اون ارمي ريغوليير. اون بيان داكور باللي جيش نظامي ضد جيش نظامي في الصحاري، الجيش الجزائري يتغلب. حنايا المناورات نديرو تو لي 6 موا او مينيموم. دونك لو تيران اون لو كوني، نعرفوا الحرب في الصحاري كومون لي ديريجي. عندنا نو بوزيسيون كاشي ديسيمولي، سيتادير اون ني با غير لينيسياتيف. مي ولكن لينيسياتيف تاع لا بيست دو درون نطلب منكم تعاودوا تكونفيرميو، واللي هضرت عليها انا بلوس دو ان اون. درت بوبليكاسيون ماشي بعيد على حدود الجزائر، قلت لكم اتونسيون راهم داروا اون بيست دو درون اون فورم دو كروا ولا تشفاو. قلت لكم اتونسيون هذه اون بيست كورت ماهيش بيست تاع شاسور ولا غرو بورتور ولا افيون بومباردي ولا ملتي رول، هذه بيست دو درون. والجماعه قالوا لي خاطيك وما كاش الريح ما يقيسناش ومنا. فو توجور سو ميفي خاوتي، توجور سو ميفي ميم دان انمي يكون صغير، باسكو لو فيت اللي يكون صغير il va te frapper petit. ولا te provoquer d'une manière petite. مانيش قدامنا قوه كبيره حقيقيه اللي عندها لي مويان تخرج لنا رصاص. دوك فو تري ميفيون. ولا انا سعيد جدا بقطع الغاز، الحمد لله. هذا ما ضلت عليه ونضلت عليه معايا في القناه هذه. جو فو ريميرسي، عاونتوني، فو مافي بوكو ايدي سور سيت شين، بارك الله فيكم. دونك كما قلت لكم عاونتوني بزاف في القناه هذه. جو فو ريميرسي خاوتنا كاع اللي راكم معنا، خويا ميدين دي زاد ديفي، خوتنا نسرين، صالح دي زاد، كاع يعني كاع الناس اللي راهم معنا في القناه اليوم. فو مافي بوكو ايدي، فو مافي سوتنو، كونتريرمون لبعض الناس اللي ما راناش نسمعوا حسهم ماتمون، اللي قال لك راك غلط والجزائر على بالك ديروا 50 مليون دولار على بالك. سيتادير سي توجور سا دو بري.
c'est-à-dire 50 millions de dollars, on ne va pas cracher sur 50 millions de dollars. Comme il y a plus de 3 ans. Est-ce que vous vous rendez compte? Il y a plus de 3 ans. Mais كان حتى واحد كان يخمم في هذا لا بيست هذه تاع قطع الغاز وقطع الكهرباء. ما كانش كان يخمم فيها. عطيتكم المعطيات. قلت لكم الانتركونيكسيون الكتريك شكون الاول اللي هضر عليها؟ انا هو وانتم في القناه تاعي راكم مشاهدين. الاول اللي هضر على لو بايب دو غاز ولازم القطع تاعو انا هو. عطيتكم لي بروف لي بوبليكاسيون. قلت لكم لا فونداسيون تاع لهم سلمى عايشه بلي دون تاع لا سوسيتي او ام بي ال هي الشركه الحقيقيه اللي تسير ماشي لا سوسيتي انديسا ولا لي سوسيتي اسبانيول. كاين اون سوسيتي كومون الجيرو اسبانيول ماروكان واسمها او ام بي ال. قلت لكم كاع الارقام 17% تاع الانتاج الكهربائي اللي تقدروا تلقاوه في لو سيت اوفيسيال تاع او ام بي ال كونتريرمون اسكو ديز المراركه ماشي 10% ولا 7%. 17% او مينيموم خوتي او مينيموم. وعلاه مينيموم؟ باسكو لي زاني كوفيد هادو الاعوام الاخيره تاع الكوفيد ولافينمون سي ديرنيير زاني تاع الغاز الصخري الامريكي نقص من استوراد الغاز الجزائري. نقص من استوراد الغاز الجزائري. دونك سا فو دير بلي اسبانيا والبرتغال بالاخص اسبانيا كانت تستهلك موان اون موان دو غاز الجيري. دونك واش صرا هذوك لي 7% اللي كان يبريلفيوهم المخنز من القادوس نقصوا باسكو اسبانيا قلصت لي زامبورطاسيون تاعها الجيريان. واحد الوقت كما اكسبليكيت لكم جو في با لو ريبيتي اونكور المروك ادى 250 مليون دولار فوائد من الغاز باسكو لي بري ايتي élevés و لا كونتيتي ايتي ا 13 مليار اي كالك اللي كتروح لاسبانيا. دونك هو بلو لا كونتيتي تزيد بلو البري تزيد بلو المخزن يستفاد. دوك هادشي الاشياء كاع جو فو لي زي اكسبليكي افون. جو فو لي زي اكسبليكي. الناس سبوني على ليبوك واحد القناه ما نذكرش الاسم باسكو الاخ هذاك نحترمه. الناس في القناه تاعو قالوا لي 50 مليون دولار 50 مليون دولار يا خوتي على شال دو سوناتراك. سو ني ميم با لا فاكتور تاع الماء تاع سوناتراك ميم با لا فاكتور تاع الماء اللي تخلصها في لي سيت الجيريان. اسكو فو فو روندي كونت؟ دونك هذه سو اون تري بون شوز. مي ولكن لو كومبا التيم الحرب الاخيره اللي بقات لنا مع المخنز ما راهيش في الصحاري. ما راهيش اون غير دو درون ولا اون غير ديريكت. راهي رجوع الحراقه المراركه اللي راهم بلي ديزان دو ميليي في بلادكم يا جماعه. بيرسون نون بارل. نسيناهم مازلنا في اون ريبون او مخزانيست. هما ينو ريبوند كومون اون بومباردون دي سيفيل. هما راهم في لاكسيون وحنا مازلنا اون ريبون فيربالمون في القنوات يوتيوب وفيسبوك. دونك لو كومبا التيم ولازم تطالبوا نطلب منكم تروحوا للقنوات تاع الجزائريين كي سو ديز باتريوت. روحوا القنوات تاعهم قولوا لهم يزينا من الهضره حبسوا لنا الهضره و ريبوندر و اسيي دو فير دو لا البيداغوجيا لا بيداغوجي مع الشكوبيستانيين الاحمره وكالين البنان. قول لهم ستوب اريتي. لازم تطالبوا. لازم سي مبروك. لازم الجيريان باتريوت. لازم ميدين دي زد دي في روج اليفر. كاع القنوات هادو دان سول تري اون اون سيمين اون كونساكر اون سيمين للمطالبه بترحيل المراركه لبلادهم. خوتي ما نعاودش نكسبليكي لكم وعلاه باسكو جو لي ديجا اكسبليكي. فهمتكم وعاود فهمتكم شحال من مره وشنو هو لابور تكنيك تاعهم. واش اسكو الجزائر تستفاد منهم؟ اسكو الصندوق الجزائري يستفاد منهم؟ كسوا الصندوق المالي ولا الصندوق الاجتماعي ولا الضمان الاجتماعي ولا لا روتريت. ما كان حتى صندوق جزائري يشوف دراهمهم. يبدلوا دراهم يروحوا لتونس يحطوا دراهمهم في التجار وفا بنك ومعيشين العائلات تاعهم الجهه الاخرى ويتمسخروا بكم يديروا لكم فيديوهات نحبوا الجزائر وحنايا رانا خاوتكم منا. دونك اريتي. وعلاه انا جي خطيت يوتيوب بعض الوقت. جي بري دو ريكول
pour me calmer un petit peu. Et j'arrive pas à le faire. ما نخبيش عليكم. مانيش قادر نكالمي روحي باسكو كي نقعد نخمم انا كجزائري تحرمت جيتي بريفي تحرمت عامين ما شفتش والديا عامين ما شفتش العائله تاعي وحبابي وصحابي وحومتي ما شميتش ريحه بلادي ومرار عايشين في بلادنا يرفدوا آلاف الأوروات. دوك يا خوتي نطلب منكم نبعثكم je vais vous envoyer comme émissaire au lieu تروحوا ديروا des commentaires stériles salut فلان merci ou tu as raison patriotisme ou vive les DZ ou vive l'Algérie روحوا للقنوات تاع خاوتنا les patriotes algériens روحوا القنوات تاعهم روحوا القنوات تاعهم قولوا لهم لازم تجندوا نفسكم vous organiser باش يطردوا المراركه لبلادهم يا خوتي. هذه هي الخدمه. الجزائري كان معروف زمان في السبعينات حتى الثمانينات من بعد مالوغوزمون تبدلت الحاله شويه الهضره قليله ما يهضرش بزاف. المحطات الكهربائيه توقفت المحطات الكهربائيه في المروك توقفت ومن بعد نعاودوا نوليو لاسبي تكنيك. على بالكم انا هاد المحطات اللي يمشيو بلي كيما يقول لكم لي اللي يمشيو بلي رياكتور لي تي جي لي توربينا غاز نعرفهم اكستريمومون بيان سكتهم وكنت مسؤول على بعض المحطات في اوروبا نعرف جو كوني تري بيان لا تكنولوجيا هذه. هاد المحطات على بالكم سي بريكونيزي ممنوع تحبسهم في فصل الشتاء. لو كان يجوز الشتاء يجوز ان ايفير سمعوني واش راني نقول لكم هذه يعني تقني محض ماشي انسان يخلط ولا قالوا له ولا سمع ولا لي كونترانت تكنيك تقني محض ويهضر معكم. هاد لي ستاسيون دو توربينا غاز لو كان يحبسوا الشتاء يجوز عليهم الشتاء elles sont foutues poubelle ارمي قسامهم. على بالكم شحال لا ريفيزيون تاع اون توربينا غاز خوتي شحال لا ريفيزيون تاع اون توربينا غاز نعطيكم الارقام تجيبوا الارقام من لا سورس ما تروحوش تسمعوها غوش يا دوات 5 مليون دو دولار لا ريفيزيون تاع اون توربينا غاز اللي ما خدمتش في الشتاء 5 مليون دو دولار و بلو ليفير اي رود بلو لا توربين تتهلك الومباتي بلو ليفير اي رود حنا نتمناو ان شاء الله ليفير يكون رود بلو لا توربين تتهلك القوادس لي فان سيتادير باش يعاودوا ديماريو ils sont dans la merde. On a choisi une très très bonne période الحمد لله ما حبسناش عليهم الشيء هدايا في الربيع ils auraient pu بالك se retourner les mettre sous azote ولا les maintenir à chaud avec des moyens extérieurs. donc هردناهم في هذه النقطه هادو chapeau le gouvernement algérien ou chapeau à l'équipe de son attaque اللي خدمت على المشروع هذايا. donc une turbine à gaz ما تخدمش في الشتاء لا بوبيل ارمي بوبيل ما كاش واش تخدم. وعلى بالكم نزيد لكم نقطه واحده اخرى على بالكم شكوبيستانيين ما عندهمش لي تكنيسيان لي انجينيور و لي ميكانيسيان توربيني ils sont condamnés يروحوا يجيبوا الفابريكون ça vaut des fortunes خوتي ça vaut واحد الارقام تسمعوا الارقام قلت لكم une révision يعاودوا لك لو nécessaire dans une turbine à gaz c'est 5 millions de dollars au minimum. هذه لو كان نديرها في المانيا لو كان تبعتها لامريكا عند جينيرال الكتريك c'est 10 millions de dollars c'est le double c'est aussi simple que ça que c'est le double. donc on les a mis dans la merde. mais ولكن malheureusement مازالوا عندنا في بلادنا ومازال يتجسسوا في بلادنا. est-ce que vous avez remarqué les derniers temps ما راناش نسمعوهم بزاف ما مشي يديروا بزاف لي فيديو المرار كانوا عايشين في الجزائر ils se sont tapés dans l'ombre. donc هذه النقطة elle m'inquiète beaucoup plus c'est-à-dire je préfère les voir يكون عندي اللي كيما يقول لكم العدو تاعي باين كل عدو تاعي مخبي. حبسوا كاع القنوات راهم قليلة حاجة قليلة. دوك لازم تطالبوا روحوا ترحم باباكم نطلب منكم ان سيرفيس باسكو انا عييت نهضر ولات اون افير ديغو في بعض القنوات ولات اون افير زعما انا الاول وانا الشاف
انا ما جون rien à foutre. L'intérêt تاعي ان فيني سي كو نهار اللي نسمع باللي المراركه هادو ولاو البلاد، هذا ما كان، هذا هو لوبجيكتيف تاعي أنا. كيما كان لوبجيكتيف تاعي قطع الغاز. اكزاكتومون خونا. دونك كيما قلت لكم الله يجازيكم، روحوا القنوات تاع خاوتنا كيديروا دي لايف، طيحوا في لو لايف هذاك، طالبوا منه ولا طالبوا منهم ديريكتومون قال اوليو تحكي لنا حياتك، تحكي لنا على الاس 400 ولا تحكي لنا على مشاريع طرقان ولا لي بروجي، طالب بترحيل المرارك. باسكو عندنا بعض القنوات نو زافون لا شونس، عندنا بعض كيما يقول لكم الحظ، عندنا قنوات جزائريه ماشي بالقاسم خويا، انا ماشي بالقاسم خويا العزيز، انا خاطيني بالقاسم كاع. خونا بالقاسم سي ان كومباتريوت اللي عنده اون شين غروند اودينس، يعني حبيبنا يا با بروبليم. مي اذا حبيت تعيط ليه بالقاسم يا با بروبليم. مي روحوا القنوات الجزائريه غروند اودينس، عند سي مبروك، عند خونا بالقاسم، عند القنوات هذوما صحاح، طالبوا منهم ترحيل مرارك، لازم يطالبوا باسكو اوني ايكوتي. لا بروف كوني ايكوتي، نهار اللي كنا نهضروا على قطع الغاز ما كاش اللي يسمع لنا. حكيت لكم القصه، قلت لكم بعد لو ريزولتا تاع لو سونداج اللي درناه، بعت رساله سونا الغاز وسونا تراك، ريبونداو لي على ليبوك جونتيمون، سيتي با دون à l'ordre du jour. وعلاه ولات à l'ordre du jour؟ باسكو ما نقولكمش بلي انا جيتي لو ديكليك، مي ils ont dû se dire effectivement هذا هو لو موين دو بريسيون اللي عندنا نبداو به. مي ولكن لو بلوز امبورطون والكبير بارك الله فيك خويا دي زد ا، كلامي قلت لك دو توت فاسون. عندنا في العائله تاعي الام تاعي مثلا وبعض يعني الاحباب، بعض الاشخاص يعني اللي يعرفوني شخصيا، والله العظيم عندي الام تاعي كي نحكي لها على كلكو سوجي نقول لها دون ان اون دون دو زون تو فوا حيصرى هذا الشيء هذه مثلا في العائله. والله يا خوتي غير تقول لي ما ترحم بابك اسكت، تقول لي ترحم بابك اسكت، باسكو كون تو بارل الله يستر الشغل سا اريف اوسيتو. قالت لي عندك واحد مش عارف سيزيام سونس، سي با ان سيزيام سونس، سي اون كاباسيتي دو ديدكسيون. كاين ناس عندهم اون كاباسيتي de déduction. Même ils ne sont pas bien spécialisés dans un domaine donné, ils chauffent le معطيات, ils chauffent le résultat, شكون مستفاد شكون خاسر، تلقى عنده une capacité de déduction. Exactement. قلت لك دي زد ا، قلت لك والله العظيم يا اخي تي با اوبليجي دو مو كروار. الام تاعي دي فوا نابور دي سوجي فاميليو هكذا على العائله، نقول لها يا ودي جو شوي بيرسوادي بلي دون ان نو يدير هاد الهده هادي ولا حيدير يفا فيغ سي ولا يفا فيغ سا وتصرى مشكل. والله ايفيكتيفمون تصرى المشكل. ما ميغ مو دي ترحم بابك، غير نبدا نابوردي سيغتان سوجي كيفاش نجي ترحم بابك وليدي اسكت، ما تقوليش تقول لي والله يا وليدي ما اسكت ترحم بابك ما تهضرش، باسكو سي جوست اون كاباسيتي دو ديدكسيون. ماشي كيسيون بنادم عنده ما عنده كيما يقول لكم لا باسكو لا فيناليتي، انا لا فيناليتي. وعلاه لا فيناليتي هذه عطيتها لكم خوتي؟ وعلاه؟ باسكو الشركه اللي نخدم فيها عندها الارقام. انا كل صباح كيما نتوما تروحوا للبوست تاعكم، انا كل صباح ندخل المكتب تاعي نحل جالوم ماشين اون دي ماشين، نحل نشوف عندي بعض الارقام نشوفهم جو لي فوا انديريكتومون. ما نقولكمش ما نعطيكمش بلوس دو ديتاي. وليت نشوف الارقام هذوك، وليت نشوف لا ديبوندونس انرجيتيك تاع المروك، شحال يصرفوا في العام والانستون تي. عندي الارقام تاع الانستون تي. بالك بزاف مراركه ما عندهمش الارقام اللي كانوا عندي اوكي جافي اكسي. جافي لي كاباسيتي الجيريان، وشحال الجزائر تمد طاقه، شحال الجزائر تبيع طاقه. جو مو سوي بوزي لا كيسيون، حكمت ورقه بيضاء، جو مو سوي دي الجزائر تبيع الامونياك، الجزائر تبيع الكهرباء، الجزائر تبدل الغاز، الجزائر في سي في سا. من الجهه الاخرى يا غيان كي ياريف، يا غيان كي ياريف سوف
صراو دي بيريود دو بيك دو كونسوماسيون. لو كان نحكي لكم والله العظيم تنحيو شعركم، ما تامنونيش، تقولوا لي بالك راك تكذب. جامي التدفق، صدق او لا تصدق، جامي او غران جامي، جامي ملي صرات الانتركونيكسيون الكتريك التدفق العكسي من المروك للجزائر وقع مره، ولو مره واحده، ولو مره واحده يا خوتي. الجزائر وعلاه دارت الانتركونيكسيون هذه؟ على بالكم وعلاه دارت؟ باسكو اون ا دي سور كاباسيتي دو برودكسيون. الحمد لله عندنا الانتاج الكهربائي تاعنا طاقوي كبير وكبير جدا، يكفي البلاد. ابخي لي بروبليم اللي كانوا صارين في الريزو سيتي لو ريزو، لا جيستيون دو ريزو. هذه شركه اخرى، شركه سونالغاز واشياء من هذا القبيل. دونك الجزائر كانت تستعمل الانتركونيكسيون هذه جهه المروك، جهه واحد الوقت ليبيا وجهه تونس، pour pouvoir décharger le réseau. Pour pouvoir décharger le réseau. Est-ce que vous vous rendez compte? كنا c'est-à-dire le surplus تاعنا نديشارجيو عندهم، كنا دايرين لهم شغل une soupape de sécurité. كنا دايرين لهم شغل une soupape de sécurité. التدفق العكسي من جهه اخرى جامي حدث، جامي صرا. انا كي شفت الارقام هادو جو مو سوي بوزي اون كيسيون، قلت انت يا فلان تقني تقني. دونك عندك اون ريفليكسيون كما يقول لكم كارتيزيان براغماتيك اي تكنيك تو سامبلومون. انا ما نخممش عاطفه، حطيت الارقام هادو في ورقه واحد النهار يا كيلكو زاني سا، جو مو سوي بوزي لا كيسيون، قلت هضرت على لو كونسيبت ولا تشفاو عليه لو سوسيال انرجيتيك ولا تشفاو عليه. Je vous demande de le confirmer. الأول اللي هضر على لو سوسيال انرجيتيك، قلت الجزائر elle fait du social énergétique مع تونس مع المروك مع ليبيا. لو سوسيال انرجيتيك. قلت او وشنو، نعطي لكم ان اوتر اكزومبل باش تفهموني ان بو بلو بروفونديمون. اوروبا اللي انتركونيكتي au niveau électrique. Elle est interconnectée au niveau électrique, au niveau gazier, au niveau pétrolier. أوروبا كاع. بصح ولكن واش يصرى؟ بعض الأحيان ألمانيا تعطي لفرنسا، فرنسا تعطي لبلجيكا. فرنسا هي اللي عندها مثلا الإنتاج الأكبر في الطاقة الكهربائية في أوروبا، هذا الشيء باش تعرفوه. دي فوا اوتوماتيكمون ال ديسير لا سويس، ديسير اسبانيا، بصح دو طون زون طون اسبانيا تعطي لفرنسا، انجلترا تعطي لفرنسا. par période. Parce que c'est plus complexe. Tu as le bilan carbone, tu as les taxes carbone ou la bourse aux émissions de CO2. Donc, mais il y a une interconnexion, تبادل مشترك طاقوي. بصح كي لو ستوبو اللي كان عندنا احنا الجزائر مع المروك وتونس سي تو افي لو كونترير، سي اعطاء طاقوي ماشي تبادل طاقوي. تونس وقتاش عطات لنا الكهرباء؟ المروك وقتاش عطانا الكهرباء؟ نتحدى المروكي يجيب لي الارقام، يقول لنا بلي تيلاني بعنا لكم طون، ما كاش منها، ما كاش منها. من لحيتو بخر له بالك لا ريغور من لو بريليفمون دو غاز الجيريان اللي كنتو تديوه و 33.5% دو ريدكسيون دو بري على لو بلوس دو غاز اللي كنتو تديوه، بالك صرا ان مومون دوني بصح بغازنا، الشيء هذا صرا بالغاز تاعنا. دونك انا قلت الجزائر وعلاه يتكمل في هذا المنهاج. كان عندنا لا بروف، نعطي لكم باللي نعطي لكم اون بروف باللي ما كانوش ناويين يبدلوا، ما كانوش ناويين يبدلوا لور ديريكسيون، وصونا الغاز وصونا كانت مكمله في اعاده انبوب الغاز واعاده الانتركونيكسيون هذه التبادل الطاقوي. لا بروف العام اللي فات جوسكون 2024 le PDG de Sonalgaz, درت لكم publication, a décidé de re-signer jusqu'en 2024 حتى 2024. دوك ما كانش عندهم النيه، يا ان اون اريير ما كانش عندهم النيه. صراو بعض الاشياء qui ont fait que ils se sont réveillés à un moment donné، فطنوا. وانا الحمد لله نحمد ربي، نحمد ربي ونحمد ربي اللي كان ربي موفقني وموفقكم معايا، يعني لاقاكم بيا وما فيها لو فورسينغ. كتبت انا، بعثت دو كوريي، ما درتش في القناه تاعي بوبليسيتي ولا هضره، يعني القلال بلا شطيح. انا قللت وشطحت،
بعثت لهم الورقه هذيك لو كوريي هذاك ريبونداو لي pour essayer de donner un électrochoc. J'ai fait ce travail. ولا عييت à un moment donné ولا حبست القناه يعني لو ديبي تاع القناه نقص بالبزاف parce que je me suis dit bon exactement live show des Z ils avaient signé pour 3 ans حتى 2024 واش صرا entre deux صراو اشياء ils ont dû se dire effectivement لازم نحبسوا ونقطعوا الطاقه على المخزن كيما رانا نهضروا اليوم وكيما كنت نهضر من قبل وكنتوا تهضروا معايا ووقفتوا معايا رجالا ونساء انا نقول ونطالبوا بطرد المراركه اليوم طرد المراركه اليوم يا جماعه بلادنا ما راهيش المانيا ما عندناش مشكل تاع مان دوفر لا بوتيت مان دوفر on n'a pas de problème de petite main d'œuvre ينعل دين التحراش ينعل دين البلاطر والبلاكو ما درتش البلاطو وما حرشتش في دارك دير كيما كنا نديرو زمان ينعل دين باباه كاع حاشاكم وسمحوا لي على كل حال الكلمه هذه واش راهم يديروا المراكع عندكم راهم بلاطريي تحراش وسبيغه c'est-à-dire même le gros œuvre ما يديروش دوك لازم تطالبوا نطلب منكم تطالبوا في القنوات ولي لايف الجايه اللي عندهم كيما يقول لكم بوكو بلوس دو ديبي كو القناه تاعي والقناه تاعنا وتاعكم طالبوا منهم قال حبسونا من الهضره ولي لايف ولي 20 فيديو في 2 جور هضروا لنا على المفيد طالبوا بطرد الماركه بارطاجيو مع ال 24 الجيري 24 بارطاجيو مع قناه الوزاره الاولى بارطاجيو مع القنوات هذو الصحاح القناه الجزائريه اوفيسيال بارطاجيو قال اون فو بلو هاد المراكه يقودوا يروحوا لبلادهم كيما دار بومدين ما تاخذوش السيره البومديانيه المنهاج البومدياني اقسم بالله غير كلاكم الماء والله يا خوتي غير كلاكم الماء j'aurais bien voulu l'INH خويا اخي العزيز انا j'ai eu un parcours un petit peu chaotique parcours تاعي شويه سبيسيال درت باب الزوار جامعه باب الزوار عامين خرجت بدون دبلوم جيت لاوروبا خدمت شويه حاربت عاود جي فيني مي زيتود في اوروبا malheureusement j'ai pas eu l'occasion نقرا في يعني ماشي نقرا j'obtiens un diplôme في جامعه جزائريه entre autres l'INH ou la l'IAP à l'époque l'IAP j'aurais bien voulu faire l'IAP mais الجيل تاعي انا الجيل تاعي اللي راه راح الخمسينات على بالكم طحنا في التسعينات en plein années 90 c'est-à-dire quelle que soit la perspective اللي كانوا يبروبوزيوها لك ولا quel que soit يعني كيما يقول لكم المستقبل اللي يبروبوزيوه لك في التسعينات كنا نحوسوا غير يا تهرب من البلاد هذيك ولا يخطيو راسك ونافي با دافونيغ حنايا انا الجيل تاعي نهار اللي دخلت في لو موند اكتيف في التسعينات ما كاش افونيغ البومبات الناس تموت وقتيله يعني كي تقعد تيماجيني في راسك تقول جو في مي ماريي جو في فوندي اون فامي نخدم بلادي نلقى خدمه شابه ومن نبدا نخدم جو في ما كارير سيتي انيماجينابل دوطون بلوس لو كان عندك دي كومبيتونس العام الاول تاعي في باب الزوار جبتو اولاما ما نقولكمش ماجور دو برومي من بين الاوائل الوغ كو جي ريان فوتو والله العظيم يا خوتي ما نقولكمش جي ريان فوتو جامعه باب الزوار النيفو لي تري هو يعني كان عندي الحمد لله المؤهلات مي ولكن لوبتونسيون دو ديبلوم نو سي با في اون الجيري لي ديبلوم تاعي جو لي اوبتونو ا ليترونجي لا بروف كو لي باز اللي عطاوهم لي في الجزائر ايتي تري solide وكي جبت لي الدبلوم تاعي هنايا جو لي زي اوبتوني اون ماجور دو بروموسيون والحمد لله عندنا جامعات سانسيرمون كيما يقول لكم سورتو في واحد الوقت ماتنو والله ما نخبي على خوتي لي زاني 2010 هادو والله ما على بالي مي في الثمانينات حتى نصف التسعينات تبارك الله كانوا عندنا اساتذه دو لونسيان جينيراسيون القدم من ضمنهم بوجلخه
واساتذه واحد اخرين ما نذكرش اسماواتهم. سيتي اكسبسيونيل اكسبسيونيل. كما يقول لكم الجزائر n'a pas su tirer malheureusement في هذاك الوقت لو ماكسيموم تاع من الاساتذه هذوما اللي عطاو لنا دي باز تالمو اكسبسيونيل. كما قلت لكم الحمد لله، كما قلت لكم بارك الله فيك. وي سي فري لي ان اش ولو تي بي اش هاد لو ديتاي نسيتو فورسيمون مع الوقت. مي سي فري كو جامعه باب الزوار خرجت واحد الوقت ناس تري تري كومبيتون. راني نعرف منهم يعني الحمد لله، عندي حبابي مازال اون كونتاكت معهم في الخارج تبارك الله. الناس كاع راه ما عندهم دي عندهم دي تري تري بون سيتواسيون. ناس معروفين والحمد لله دون لور دومين ريسبكتيف بيان سور. ناس معروفين ومقادرين وعندهم دي بوست. والله يا خوتي سون دون لانونيما. انا شويه لساني طويل جي توجور ايتي اون غروند غول. انا نضمن لكم لو كان قعدت بالك في البلاد لو كان جوري دي بروبليم. سا سي حاجه بديهيه لو كان كنت يعني في لي سانديكا ولا مشاكل من هذا القبيل ولا في كاش حزب ولا لو كان درت لروحي مشاكل. دونك اوروزمون كو رحت. ما نحملش الظلم، انا ما نحملش الظلم وما نحملش التخاذل. انا المهنه تاعي الكونسيست كاين الحق. لو جروب اللي نخدم فيه كيبعثني الحمد لله، كيبعثني ان سيت فيه مشكل ما، بروبليم دو بروسيسينغ ولا بروبليم دو ميثود دو ترافاي. نقعد في هذاك لو سيت عام à peu près une année et demie. نخرج بان رابور en finale où je pointe les dysfonctionnements. قال هاو المشكل تاع لو سيت هذا اللي ما لحقش لو روندمون تاع لوتر سيت ايور اللي عنده لو ميم تيب دانستالاسيون. دونك نروح نشوف الناس هذوما، نهضر معاهم سور بلاص في لو سيرفيس في المصلحه هذيك ولا لو سيت. ندير لهم اجتماع. قال فوالا يا جماعه هو المشكل تاعكم. جو ديسيل لور بروبليم. قال يا تدخلوا في كيما يقول لكم vous rentrez dans le moule pour être plus productif, pas forcément بطحن الاشخاص و en méprisant les gens. قال نجبد لهم لي كورب، نجبد لهم لي ستاتيستيك، لي شيفر، لي سلايد هادو كيما يقول لكم تاع لي ديسفونكسيونمون. ماشي وحدي بيان سور، مع مجموعه من الناس تخدم في المصلحه معايا. نجبد لهم قال لهم فوالا ها هو لو ديسفونكسيونمون تاعكم. الناس هذوما اذا قبلوا هذا الشيء وكما يقول لكم لوردر هبط لتحت ودخلوا في لو رون، نقعد ابوبري نزيد 6 موا، 6 موا سور سيت، 6 موا عام. اذا لي شيفر طلعوا سون اون اميليوراسيون، لي ريسك اندستريال سون اون اميليوراسيون، لي اكسيدون ترافاي سون اون اميليوراسيون، اللهم بارك. ما كاش جو باس ا نوتر ستاد، بعدك كاريمون لو ستاد تاع لا موناس ميزون دومور واشياء من هذا القبيل. سيتادير الخدمه تاعي انايا نبش خدمتي خالص، نبش نخرب نحوس المشاكل وين راهم، نلقى علاج للمشاكل هذوك. جو بروبوز ان روميد لهذاك لو بروبليم. اذا الناس ما قبلاتوش اضرب بالبازوكا من بعد. هذا ما كان. هذه يا خوتي. دونك هذه سي اون سبيسياليتي كو malheureusement des fois على بالكم par débordement professionnel ولا كيما يقولوا بعض الناس يقولوا des formations professionnelles. des fois نلقى روحي inconsciemment je l'applique dans ma vie quotidienne ولا في المشكل هذا تاع الغاز ولا المشكل تاع الخدامين. je l'ai appliqué à un moment donné ma méthode de travail, je l'ai appliqué خوتي في هذا. Je me suis dit un problème. J'ai alerté Sonalgaz وSonadrak. قلت لهم يا جماعه مشكل ارقام، راني نشوف ارقام. الارقام اللي كانوا عندهم كانوا عندي، الارقام اللي كانت à la disposition du bureau de Lugano تاع سونادراك كان عندي في سويسرا. كنت نشوف لي ميم شيفر على بالي كاع الارقام تاع سونادراك، واش تبعت واش ترنك، وسونالغاز واش تبعت واش ترنك.
قلت لهم يا جماعه كاين انومالي. قالوا لي لا لا ما تدخلش روحك ما تكلفش روحك ومنا طاك 6 موا ابخي كلش تبدل كلش تبدل. وكما قلت لكم كانت نايضه حرب وصلنا سوناتراك نايضه حرب لداخل جماعه. نقدر نقول لكم براتيكمون 40% ايتي بور لو رونوفيلمون و 60% ايتي كونتر. كانت نايضه حرب بيناتهم. كاين ميم دي تيت طاحوا في سوناتراك وسونال غاز على جال هذا المشكل هذايا. ماشي انا اللي خلقت المشكل. ميزون دو ا مومون دوني فو دير بون ils ont dû se dire effectivement هذاك الكوريي اللي لحقنا بالك لحق الان دي كولابوراتور ان دي كادر ولا لو سيرفيس كما يقول لكم المصلحه المختصه باسكو بعثها سبيسيالمون المصلحه المختصه. ils ont dû se dire بالك الانسان هذاك il avait raison. ومن بعد دي كونتاكتاوني بعثوا لي كوريي بار ميل قالوا لي يا ودي يا فلان انا حابين نعرفوا كيفاش يعني تحصلت على الارقام. قلت لهم ما تحاولوش تفهموا كيفاش تحصلت على الارقام هادو. راني انا دلال خير لله في سبيل الله ما طلبت منكم والو لا الشرب لا منصب لا ولا هم يحزنون. لا نش نطلب ما نطلبش تقرعوا تجوا عليا شكون انا. دونك يا دي شوز افير الحمد لله. هاد لا ديفورماسيون بروفيسيونيل خاوتي هاد التدهور كما يقول لكم بروفيسيونيل هذايا دي فوا ينفعني سور ما في كوتيديان ما نخبيش عليكم. ما ينفعني كي انا كيشوفوني في لو جروب اللي نخدم فيه كيشوفوني جاي مع الجماعه تاعي والله ما نخبي عليكم يا خاوتي على بالكم يشوفوا لو سيرفيس انسبكسيون جينيرال و السيرفيس ميثود جينيرال زاد من ان سيت اندستريال يا خاوتي غير كارثه سي كي ان بروبليم. Il y a un problème d'optimisation ولا كاين مشكل واحد اخر. دونك الحمد لله كاين جزائريين سون كابابل. وعلى كانت عندنا هاد لا فيزيون هادي في هذاك الوقت. بارك الله فيك خويا رام. جو فرانشمون والله يا خوتي امنوا ولا ما تامنوش. كاين ناس يقولوا لنا نو والله اون ايتي بور بوكو باسكو قلت لكم 40% ابوبخي من لي ديسيدور سوناتراك ما كانوش قابلين يغلقوا الغازودوك هذاك. وعلاه فيها دي سوسي تكنيك ولا دي سوسي هومان اللي ما نقدرش نذكرهم. جو بو با لي فو لي دير بور لانستون مي يلقاو حل. الناس هذوما يلقاو لهم حل. يفو يترو كلاسي ايور ويديروا حاجه واحده اخرى. هذا ما كان يافي اون برونك. الناس هذوما اللي كانوا يخدموا في القادوس هذايا لا جيستيون تاع القادوس يروحوا لمهام اخرى. نقطه النهايه. دونك خوتي اذا عندكم اسئله نيزيتي با لي غوفير. ترحب بكم باش اللايف ما يطولش ما يقعدش 10 سوايع. اذا عندكم اسئله لا ما يقدروش يخلطوا غاز البوتان بالماء. الغاز البوتان اللي شاريينو الي دو موفيز كاليتي ما تقدرش تخلطوا ما تقدرش. لوغ دو لا ميزون بوتاي على بالكم لوغ دو لا ميزون بوتاي غاز البوتان هو غاز البترول المسال. غاز البوتان غاز البترول المسال. دونك اوتوماتيكمون دون تو لي برودوي بتروليي في كل المنتجات البتروليه كاين اون كونتيتي دوميديتي لداخل. هاد لوميديتي هادي ديكزيستي في كاع المنتجات البتروليه. ابخي كاين دي زونيتي d'assèchement spécialisés, des filtres spécialisés, des systèmes spécialisés de rétention ou là des dévésiculeurs pour maintenir l'eau. Le Maroc, sûrement quand il reçoit هذا البوتان يجي في بابور هذاك البابور était déjà pré-pollué, déjà موسخ mal nettoyé, mal asséché. كي الحق عندهم ما عندهمش les installations. Donc يبرونشيو الفليكسيبل والى الامام عمر القراع والماء دو لو دون لو غاز كما يقولوا الاوروبيين. دونك لو مونك دانستالاسيون. اضرار الاستثمار الاجنبي على بالك مستثمر. انت مستثمر
حبيت مثلا ناخذوا ان بوتيت اكزومبل، نصغروا ليكزومبل. حبيت استثمر مثلا في مدينه الجلفه، ناخذوا اكزومبل دون اون زون اندستريال. حبيت دير اوزين تخدم، مش عارف انا، تخدم عبسه هكذا. هذيك لوزين واش تحوس نتايا؟ تحوس الامداد الطاقوي، تحوس الصرف الصحي، تحوس لو فونسي اندستريال، تحوس لاكسي سيكوريزي للخدامين تاعك وليك، تحوس واحد اون دير اون ديزان دو بارامتر باش تقبل تو تانستال. والشركات الاجنبيه، الشركات الاوروبيه بالاخص، عندهم واحد لا كونترانت. على بالكم لي سي سكون ابل لي نورم ايزو 9001 9002 9003 9004. il en existe toute une panoplie تاع لي نورم ايزو، ولا تسمعوا بهم لي نورم ايزو. دوك المروك مع انخفاض وقف، ماشي انخفاض، وقف تدفق الغاز الى الزريبه، واش راح يدير pour compenser؟ Donc il va augmenter l'utilisation, ou il va augmenter au maximum la production في les centrales تاع الفحم تاع الشاربون خاوتي. و les centrales à charbon émettent beaucoup de CO2. Donc المروك راح يبيردي، هذه هما لي ريبيركسيون ا تيرم، راح يبيردي هاد لي نورم ايزو باسكو بالغاز الجزائري il avait accès, il a eu accès aux normes ISO 9001 9002 9003 9004 ou des normes واحد اخرين. donc il va les perdre. quand il va les perdre، هاد الشركات الاوروبيه تجي تستثمر عنده، ديجا لو ريزو راح يتذبذب، راح يصرا فيه تذبذبات، ما عندكش وما عندهمش لي كاباسيتي d'assurer une stabilité d'alimentation électrique. النقطة الأولى. النقطة الثانية، المروك ما راهوش راح يكون كيما يقول لكم او ديابازون مع هاد لي نورم ايزو. دوك ما يستثمروش، باسكو هاد الاوروبي يستثمر في بلاد اخرى، كي يجي يبيع في بلادو، في اسبانيا، في فرنسا، في سويسرا، في ايطاليا، في واش تحب، لازم سيرتيفيكاسيون ايزو باغ دي زورغانيزم اكستيريور انديبوندون. ما يقدروش يسيرتيفيو باسكو المروك هاد الشهر هذا زاد 25% استهلاك الفحم. Donc il a perdu à peu près 2 graduations في le système ISO. Donc répercussion automatiquement financière monstrueuse. Donc ما يقدرش يقول لك هذا المنتوج انتج في المروك من عند الشركه تاعنا avec le respect des émissions de CO2 ولا ناتور ومنا نو، بالفحم، انتج بالفحم. هذا واش كنا نحوسوا حنايا. J'espère que j'ai répondu à ta question. إذا كان عندكم سؤال آخر، الله يجازيكم، إذا كان عندكم سؤال آخر قبل ما نخليو خاوتنا، n'hésitez pas à répéter les questions parce que donc كما قلت لكم ça marche خويا، ça marche خويا، défi max. La politique économique, c'est une politique de rustine internationale. العالم بأسره خويا العزيز عزوق، العالم بأسره راهو يبيس. Et ce n'est pas fini. ولا تشفاو، درت لكم فيديو il y a quelque temps de ça ou des publications قلت لكم ما نشوفوش الضوء قبل 2024. الضوء ما كناش راح نشوفوه قبل 2024. وعلاه نعطي لكم هذا الشيء؟ باسكو انا في الجروب اللي نخدم فيه كما يقول لكم عملاق عالمي، لي زانفستيسمون محبسين، هاد العمالقه لي جيون مونديو، هاد لي جروب هادوما كي تشوف فريناو لي زانفستيسمون، عرف بلي لي بيرسبكتيف ماهمش ملاح. على بالكم لا ماتيير بروميير طلعت، la Chine elle n'honore plus, elle n'arrive plus à honorer le marché international, les semi-conducteurs ومواد أخرى, des matières de base. Les prix طلعوا au minimum par 3, multiplié par 3 au minimum. Donc العالم ماهوش مليح, le monde n'est pas bien. Donc الحمد لله حنايا
بمداخل الغاز ومداخل البترول الاسعار اكتويل الحمد لله يا ربي لو كانت تكمل الحاله هكذا حتى الصيف خيرك يلاه. On va s'en sortir beaucoup mieux que beaucoup d'autres pays. وما تنساش بلي بلادنا لا سونتي باطل، القرايه باطل، الماكله باطل في لي زيكول، يعني راكم عايشين غراتويتمون يا خاوتي، اقسم بالله غير راكم عايشين غراتويتمون. دونك اسئله اخرى الله يجازيكم عاودوهم. اخي اميد بتو لا بوبليسيتي تاع لو سولير لازم نعاود جو في غوفير اون بوبليكاسيون عسها بالك غدوه ولا هاد السمانه هذه. كاين اون فيديو تاع ان ديريكتور ان اونغلي تاع لا سونترال سولير الكبيره هذيك تاعهم اللي داروها في السود. قال لهم بدون غاز ما تمشيش لا سونترال سولير. فهمتكم؟ قلت لكم لاغناك des énergies renouvelables. C'est une arnaque, c'est une bulle qui va exploser sur notre gueule à un moment donné خويا. حتى رطقلنا في وجهنا هاد لا بول انرجيتيك. نحكي على الاوروبيين، حنا بلادنا كيما الجزائر on n'est pas concerné pour l'instant. C'est une bulle spéculative. C'est un créneau جديد parce que les industriels ما لقاوش يحطوا دراهمهم ولا attirer des nouvelles liquidités كرياو هاد البيو، كرياو هاد كيما يقول لك الرونوفلابل، كرياو هاد لو ريسيكلاج، كرياو هاد لي برودوي جدد باش الناس تنفيستي في هادشي. لي سونترال الكتريك تاع مروك تمشي بالغاز في الليل، تمشي بالغاز في الليل. نقطة النهاية، راك فهمتني وفهمتك. دوك تابو ماتخ كاع الصحراء كاع بانو سولير، لا فيناليتي غاز. ما كاش حلول، ما كاش حلول. On n'a pas de solution à grande échelle pour stocker l'électricité. L'électricité ما تحكمش فيها، ماش راح توبليجي الناس يغسلوا حوايجهم لا جورني، بالك يدير لا ماشين لافي في الليل. ما تقدرش. faut changer carrément la façon de consommer باش تقدر à un moment donné هاد لي نوفو كرينو هادو ما يتماشاو مع لا رياليتي. Mais on est en décalage. خويا نو، هذيك تاع كومبيتونس اون الجيري عندنا لي كومبيتونس، عندنا لي كومبيتونس، عندنا لي كومبيتونس. جو لو ريبيت encore une fois، عندنا لي كومبيتونس. هاي نحاوك ديجا، هاي سي بون. كاين ريزيرف ديدروكاربور au Maroc؟ ما كاش ريزيرف ديدروكاربور au Maroc. على بالكم نعطي لكم ان اكزومبل هيستوريك معروف. المانيا من بين الاسباب الحقيقيه اللي دمرت الرايش هي لي ريزيرف ديدروكاربور. نقطة النهاية، نقطة النهاية خويا، ماك فهمتني وفهمتك. au début de la guerre il a mis la main sur les stocks تاع لي بيي ليميتروف. خلاص نهار في وسط الحرب نقص ولا يخدم البترول ولا يخدم ماشي البترول، ولا يخدم الكاربيرون بالفحم. تقولوا لي سيت تاعو حبست. l'Allemagne a été détruite en partie, en très grande partie par rapport à l'énergie. ما كاش، ما عندهمش ريزيرف، ما عندهمش ريزيرف. نقدر نقول لكم اوروبا il se base sur 33% de réserve stratégique. المروك بالك عندهم واحد 15% de réserve stratégique. ça quand on parle de réserve stratégique واش عندهم هما؟ واش عندهم كيروزين. كيروزين en ce moment il est hors de prix، il est hors de prix. واش عندهم ديازل؟ شحال عندهم؟ راك تشوف راهم يحوسوا على الوساطه الاسبانيه pour le gaz. Donc c'est la même chose partout. ما عندهمش لي كاباسيتي دو ستوكاج ريال، لي سيت دو ستوكاج تاعهم الجزائر تعرفهم الحمد لله. صدي نهار اللي تصرا حرب فهمتني وفهمتك. tu m'as compris je t'ai compris بلا ما نهضروا على الديتاي هذاك. كما يقول لكم الحر بالغمزه والبرغوش بالدبزه. اكزاكتومون. سعر الفحم ارتفع حتى $160 طن، $160 طن، جامي شافت دوبي جو 25 ans، 25 سنه. Donc il y a beaucoup de pays européens qui ont démarré les centrales à charbon. Allemagne, les écologistes في ألمانيا يطالبوا بالgouvernement carrément لحقت الدرجه وين ولاو يطالبوا بالgouvernement يديماري لي سونترال نوكليير اللي كانوا حابسين. ما كاش حل.
هذه النقطة هذه اللي كنت نفهم فيها الناس، فهمت فيها ميم خاوتنا بعض اليوتيوبر ومازالهم مأمنين، باسكو بعض الناس فهموهم باللي لي زينيرجي رونوفلابل ما كاش حل، ما كاش حل. اسكو تفهموا ولا ما تفهم؟ ما كانش حل. الإنسانية اليوم اللي رانا فيه نهضروا فيه ما كاش حل. كاين دي بيست، فرق بين عندك دي بيست وفرق بين لو ميكس انرجيتيك سي اون رياليتي اللي لازم نطبقوها في الجزائر، وما كانش حل. كاين هذه 3 بوين هادو تري امبورطون. اكزاكتومون يا دو ديليستاج au Maroc، يا دو ديليستاج نون ديكلاري au Maroc. نقدر نضمنها لك مضمونه مليار بالمئة، مليار بالمئة خويا. و دو توت فاسون، دو توت فاسون لو مونك ا غاني تاعهم من لي سونترال اللي حبسوا راهم يجيبوه من اسبانيا تو سامبلومون، راهو يستقام لهم الميجا وات او تاريف اسبانيول. دونك جو vous laisse voir. يعني لو مونك ا غاني المخزن راح يشد هكذا بالك 6 mois، au bout de 6 mois il va craquer، ça va craquer، ça va pas être possible. Exactement. لو ديليستاج راهو كاين في المروك. اسئله تاعكم. المروك يوسف براهيمي، المروك انا قلتها جو فيان لو دير. الانتاج الكهربائي تاعو لو مونك غاني تاع 17% تاع لي دو سونترال بلوس لي زوت سونترال اللي يمشوا بالغاز، دوك رانا في 20 25% راهو يجيبوا من اسبانيا، راهو يجيبوا من اسبانيا. il importe من اسبانيا، ما عندوش حل واحد اخر. ماشي لا سونترال هذيك سولير هذيك اللي حد كومبونسي 25% لو فيد في الريزو في الشتاء، سي با بوسيبل. ولافنيغ تاعهم، لافنيغ تاعهم يجيبوا يدبروا لي صنهم من يجيبوا الغاز من بلاد اخرى. يقدروا الحل التقني اكزيستي، مي يستقام لهم ملايين الدولارات سوبليمونتير. لا فونداسيون لاله مسلمه اللي كانت تتقوت، اللي كانت تقوت الفوزي لومانيتير واشياء من هذا القبيل، اللي كانت تقوت من الغاز الجزائري، سي فيني، سي فيني لا فيت، الاحتفال خلاص. محمد العليجة، شوف خويا، على بالكم اول باز تاع دوله حقيقيه هي الطاقه. اول باز، لا بروميير دي شوز، لو بروميير موتور تاع الاقتصاد هو الطاقه. مور الطاقه لو سوسيال، يعني مانتونير لو سيستيم سوسيال. الطاقه هي الاولى. حنا قسناهم في الطاقه، خصنا نقيسوهم في السوسيال. كي نبعتوا 700 الف مروكي شكوبيستاني عياش اللي راهم في بلادنا، هذاك هو ساسخا لو كيما يقول لكم لاشيفمون، نكملوهم. مي ولكن بور لانستون رانا مازلنا نستناو. بالك راهم يستناو حتى يصرى انا طونطا ولا يصرى مشكل ولا جو سي با سكي سون تران داتون. والله ما نخبي عليكم. بالك انا سمعت على حسب ما سمعت قال لك راهم يستناو لو 25 ديسمبر كيما دار بومدين في 75. والله اعلم، جو سي با، مي جيسبر كو يديروها قبل افون كي سوا ترو تار. شوفوا واش راني نقول لكم اليوم، حتصرى عفسه مع شكوبيستانيين في الجزائر افون كي نو سوا ترو تار خوتي. اكزاكتومون. اللي ما رانا نستناو خويا اون سكي كونسيرن ليكسبولسيون تاع شكوبيستانيين الغير شرعيين. خويا العزيز رانا نستناو مراد. يا ريان بور لانستون، يا ريان. رانا نسمعوا دو بارتي دوطخ. سمعت انا بلي قال لك لا بوليس رفدوهم، كاين اللي بصح ما راناش نشوفوا دي زيكسبولسيون يعني ولاو لبلادهم. بالك راهم محتجزين، جو سي با، مي يا با دو كومونيكاسيون ا سو نيفو لا. ما كاينش كومونيكاسيون. ميم ا ال 24 القناه الدوليه الجزائريه ماش تهضر على السوجي، ما هضروش على السوجي هذا والو. هضروا على السوجي تاع الغاز بصح الخدامين ما هضروش. Le délestage dans une échelle de commandement ou de gestion d'un réseau. كي تكون عندك مثلا شبكه راك تسير في الشبكه هذيك، tu gères un réseau.
tu délestes les endroits qui sont pas vitaux. C'est-à-dire ما تقدرش دوك هذيك عندك مشكل في الشبكه تاعك في ولايه dans un département. ماكش راح ديليستي نتايا لي زوزين ولا ديليستي لي زوبيتو. تبدا ديليستي في السكان. ومن بعد هذيك اذا ما قدرتش تلحق ديليستي لي زوزين لي زوبيتو مثلا ولا لي فورس دو سيكوريتي هما الاخير يعني لي ديرني دون اون ايشيل دو ديليستاج. هذا هو الديليستاج. تبدا يعني بالحاجه اللي ما تحقهاش. لو كان انا ادميتون نقول لك راك في الطوموبيل تاعك ما بقالكش بزاف كاربيرون، نقول لك نحي لي سياج نحي غوت سوكور نحي تو فا غانيي دو بوا باش تلحق للفيلاج. tu vas pas enlever les roues. لو كتنحي لي رو ما تمشيش الطوموبيل تاعك. دونك tu vas délester les choses اللي ما تسحقهمش. هذا هو لو برينسيپ اللي كي utilisé dans une montgolfière dans un ballon. باش يطلع هذاك المونغولفير tu délestes des sacs de sable باش تطلع، يعني الحاجه اللي ما تسحقهاش باش تربح لو pour gagner du poids ولا de la manœuvrabilité. هذا هو الديليستاج. Exactement. Merci beaucoup. بارك الله فيك خويا كريم اخ. Exactement, les centrales محبسين خويا رشيدة. رشيد زايدي لي centrales محبسين. انا j'ai accès directement le site تاع le NPL هذيك راه محبسين. c'est clair et net et précis. عطينا المصطلحات والمعنويات وفهمنا le pourquoi du comment. L'inversion des instruments de mesure ماهيش حاجة سهلة. Ça va prendre des mois. يا خويا عراس كيف فهمت هذاك هو الصح. صديق تكون تجري راهم يجروا موراك حبوا ياغريسيوك عندك ساكادو تقيس الساكادو هذاك باش تربح الثقل بور غانيي دو بوا. هذا هو لو ديليستاج. يعني الحاجة اللي ما تصلحش الأولى كي ني با فيتال، يعني اللي ما تخصش حياتك شخصيا. إذا عندكم أسئلة خوتي والله ما على بالي واش توشيت اون ايتي ديكونيكتي. Pourquoi là j'utilise les méthaniers. Les méthaniers خويا العزيز طهرورت. Elle utilise les méthaniers. Oui هذه النقطة très importante نسيت باش نقصر لكم عليها. Elle utilise les méthaniers. En fait جا الوزير الإسباني كي جا للجزائر المراركة واش قال لك؟ والمراركة الجهلاء اللي ما يعرفوش الطاقة ويتجاهلوا الطاقة قال لك جاب باش ينيغوسي اسكو فورسيمون ولا سيغمون الجزائر تقدر تزود اسبانيا بالغاز اللي تستحقوا. على بالكم وعلاه جا خوتي؟ جا بور ساسوري دي باش ياسوري لي كونتيتي سوبليمونتير سي تو. وعلاه تو سامبلومون هذه حاجه بديهيه اي لوجيك. دوك تفهموني. القادوس الجديد بنصاف شركه متشاركين مع اسبانيول. دوك اسبانيول يصاف تري تري بيان لي كاباسيتي تاع القادوس. هذا على بالهم اللي يدير 8 مليار 5. على بالهم اللي يدير 8 مليار 5 دو متر كوب. يلو صاف تري تري بيان. خدموه معانا انفيستاو معانا دراهم. جا دون لو كا وين طلب من الجزائر لو كان نزيدوا ابوبخي نطلبوا منكم 3 ملاير ولا 4 ملاير واحده اخرى اسكو ماشي تقدروا تلبيوا لنا الطلب تاعنا. تبعوني ملي واش راني نقول لكم راهي جايتكم من لا سورس. قال لهم اسكو تقدروا تساعدونا في لو بري تاع لي كونتيتي سوبليمونتير. على بالو عندنا اون فلوت حنا parmi les plus grandes flottes de transport de méthaniers في الموند. نقدروا ماشي غير نقدروا نفورنيوه هو ونفورنيو فرنسا ونفورنيو طاليان لارجومون. الحمد لله جا باش ينيغوسي مع الجزائر قال حنا نطلبوا منكم 8 مليار 5 ولا 9 مليار ولا 10 مليار اون فا دير هابيتويل. هادو كانوا في الكونترا الجزائر سيتادير ما تزيدش عليه اوكان سنتيم. قال لهم بصح لو كان ليفير هذا الشتاء يجي قارس وبارد اسكو لو كان نسحق 3 مليار سوبليمونتير اسكو يعني au niveau prix ساعدوني c'est-à-dire moins cher que le prix qui est utilisé à l'international. donc اسبانيا المشترك تاعنا شركاء في القوادس حليف تاعنا au niveau énergétique وكليون صحيح تاعنا منذ 26 سنه. il y a pas de problème. المينيستر الجيريان قال له il y a pas de problème si tu as besoin de quantité supplémentaire نضمن لك نساعدك في le prix c'est-à-dire le prix
نزيدوا شويه فورسيمون تاع ترونسبور باسكو سي دو سوبليمون اور كونترا خارج على ميثاق بيناتنا بيننا وبينهم. انا وياك نتفاهموا على الثمن الليفريزون ومن بعد او دولا دو لا ليفريزون الثمن يتبدل، لازم كونترا واحد اخر. جاو تفاهموا على ثمن واحد اخر بوغ هاد لاني اللي راهي جايه تاع 2022. ومن بعد هذيك اسبانيا واش ضمنت الجزائر؟ باغ كونت الجزائر واش قالت لها؟ قالت لها يا با بروبليم ندير لك هاد الجيست نعاونكم يا با بروبليم. جو نفو با دو كريز سوسيال اون اسباني باسكو لو كان الجزائر ما دارتش هاد الزاد خرات عليهم اسبانيا. دونك الجزائر ضمنت قالت باغ كونت اسبانيا تو ريفيان يعاود يولي تشوفوه يعاود يولي بوغ رونيغوسيي اون اوغمونطاسيون دو ديبي باسكو الجزائر حطلع القادوس هذا اون بروميير ايشيل سي سكون ابل اون بروميير ايشيل ا 10 5 ومن بعد يقدر يلحق حتى 13 14 ان شاء الله قريبا. والجزائر نزيد لكم حاجه راهي رايحه دير قادوس واحد اخر اون ديريكسيون ديسبان. هذه العياشه قولوا لهم يقدروا يكحلوا من درك، قول لهم تقدروا تكحلوا دو سويت. هذا ما كان جا باش يشوف لي كونتيتي سوبليمونتير، يعني ماشي لا كونتيتي اللي متفاهمين عليها في الكونترا تاع 8 مليار 5 لو سوبليمون. قال له كان نكوموندي عليك شويه اسكو تساعدني في البري باسكو البري طالع. هذا ما كان خاوتي. دوك اذا عندكم اسئله واحد اخرين خفاف الله يجازيكم. شوف خويا لوفشور الجيريان، لوفشور الجيريان انا درت عليه فيديو قديمه جوغي با دو لافير، ما نخبيش عليك جو نوغي با دو لافير. عندها بالك واحد العام ونص 2 ans à peu près. j'aurais dû والله العظيم كيما يقولوا بون بارلون نهضروا بكل احترام فيرمي ما gueule باسكو سيتي با لو مومون نهضر عليه حقيقه. مي لوفشور الجيريان ما تنكيت با عندنا في الكونفونسيونيل des perspectives énormes. وعلاه ce n'est pas le moment. كل ما يعرف لا يقال، كل ما يعرف ما تقدرش تقولوا obligatoirement. Tout ce qui se sait ne se dit pas forcément. أنا je l'ai dit par anticipation نهار اللي نحقت لي l'info il y a un moment, j'aurais pas dû le faire. Mais عندنا des capacités gigantesques. وعلاه لو كان هضرنا عليه من قبل نلعبوا بالخبز الروسي والنورد ستريم 2 خويا. حنا متحالفين مع روسيا، متحالفين مع روسيا واوروبا راهي تحوس لو موين دو سو ديباراسي دو لانفلونس روس، راهي تحوس لو موين باش تهلك روسيا. دوك روسيا واش قالت مع الجزائر؟ قالت لنا نهار اللي نستالي نورد ستريم 2 ونسيني سور 10 20 مع المانيا وبلدان اخرى اسمو لا ديكلاري بلي لقيت الاوفشور يا با بروبليم. دوك الاوفشور ملقي شركه اني الايطاليه وشركات اخرى نرويجيه وسويديه عندهم الارقام الحقيقيه على بالنا لي كاباسيتي واش كاين. لو ترافاي تي في سا بري 5 ans دو كارتوغرافي على بالنا بالضبط واش كاين لي كاباسيتي الجيريان. نو فوز انكيتي با. انا عطيت لكم رقم قلت لكم الجزائر تقدر تقعد او نيفو ديكسبورتاسيون اكطويل حتى ل 2060 حي وميت. نتوما تموتوا وانا نموت ما نكونوش اون سرا بلو دو سيت تيغ لا خاوتي. عندنا الاوفشور فوز انكيتي با. وعلاه راكم تشوفوا الرئيس تبون يهضر بكل اريحيه يبار ترونكيلمون باسكو il le sait. c'est-à-dire نهار اللي تتزاقا on va taper dans ces réserves là, c'est des réserves stratégiques. عزوق نو en matière d'économie ما كاش ايكونومي خويا عزوق يا اخ عزوق يا الاخ عزوق. العالم باسره راني في سويسرا. سويسرا بلاد كما يقول لكم الاقتصاد العالمي، كاع لي سوسيتي مونديال عندهم دي سياج بور ديفيسكاليزي في سويسرا. عندي دي كوليك تاعي انا ولا فيليير دي فيليير تاع الجروب اللي نخدم فيه كبير جدا كبير جدا ضخم جدا. عندي ناس طراو معايا وحبابي راهم في لوغانو راهم في جنيف زوريك يخدموا عند الشركات نقصروا بيناتنا. لي بيرسبكتيف مونديال راهم مقودين يا اون رومونتي يا دي بوزوان بصح العالم بيصير يرقع. دوك لي زيكونوميست الجيريان اكطويلمون اون اي دوز اون ايكونومي دو غير كيما لا ميديسين دو غير خويا. لا ميديسين دو غير ترقع تو سوف سكي بو ايت سوفي، تنقذ ما يمكن انقاذه.
هذه الحالة تبان لومبيلي تبان قلت لكم لا فغي اومبيلي تبان à partir de 2024 à ce moment-là نشوفوا les compétences تاعهم اسكو صحاح ولا ماشي صحاح mais pour l'instant ils font le boulot رانا dans une économie de guerre يا جماعة ما تنساوش ما تنساوش دونك إذا عندكم أسئلة واحد أخرين خاوتنا سمعت خويا عكوز الزوج رانا شوف ما مشي ديكلاريوه لو كان يديكلاريوه في أوروبا يقولوا الحقيقة للشعوب الناس تخرج رانا dans une économie de guerre c'est-à-dire لازم كيما لا ميديسين دو غير كي تكون لا ميديسين نورمال في السبيطارات ولا ميديسين دو غير تاع لي جون اغاشي بغا اغاشي واحد وجهه ترقع واش تقدر ترقع بور سوفي دي في هذا ما كان راهم درك هذيك العالم باسره يفونكسيون سور سو مود اون ايكونومي دو غير اقتصاد حرب حرب عالميه كونتر ان انمي انفيزيبل رانا نضاربوا مع شيء ما ناش نشوفوه شوف خويا عزوق لي ريزيرف اوف شور عطيت لك رقم رانا 2021 لو كان نضربوا فيهم تو سويت 2060 او نيفو اكطويل وفهمتني وفهمتك 2060 شوف ايت بوداود خويا شوف الجزائر لو كان نقول لك نعطيك رقم بالك ما تامنيش ما اون rien exploité encore même pas à 50% تاع لي كاباسيتي واش خدمت تجيو الجزائر رانا بعاد بزاف qu'est-ce qui nous a fait du mal c'est تيغنتورين avant تيغنتورين كانوا عندنا دي كونطرا مع دي سوسيتي جابونيز سويدواز فرونسيز ايطاليان اسبانيول كانت شغل ان كونسورسيوم ندار في منطقه تيغنتورين باش ينشروا بور يعني كما يقول لكم ا غروند ايشيل بور اتاكي لو ديزير الجيريان دون تو لي سونس في كاع غاز بترول كاع كوندونسا كاع الاشياء من هذا القبيل تيغنتورين حبست كاع لي زانفستيسمون والشركات هذه ترجعت ولات لبلادها دونك البروجي حبس خويا العزيز مازال ما رحناش بزاف مازال خير لقدام مازال خير لقدام اكزاكتومون بريفيليجي الجي بي ال في لي فيكول هضرنا عليه ولات شفايا ديجا ان تري مومون comme les collectivités locales les entreprises étatiques les entreprises privées il faut les inciter باش يمشوا بالجي بي ال هذا الحل وحل incroyable le mix énergétique je suis pour le mix énergétique بصح le délire énergétique je ne suis pas pour كاين une différence بين le mix énergétique c'est-à-dire اللي لازم نخلطوا في كلش نسيو نميتريزيو كاع هاد التكنولوجيات وهاد العلوم الجديده ندخلوا فيهم نحطوا رجل فيهم نفورميو ناس فيهم نتحكموا فيهم ومن بعد دو لوت كوتي لو ديلير انرجيتيك تاع لو تو سولير ومنا ما كاش منها اكزاكتومون لاطاك تيرورست تاع 2013 تقبدت لنا كاع الديكور يا خوتي والله العلي العظيم لو كان ما صراتش تيغنتورين نقدر نقول لكم اليومنا هذا توداي لو كان الجزائر الوغي براتيكمون دوبلي سي كاباسيتي باسكو لو كان الوغي اكسبلواتي و تروفي دي نوفيل ريزيرف دونك الخدمه يونا اونكور دو بولو اون اونكور دو ترافاي مازال كاين خدمه دونك لو سول تروك لو حيصوفينا سي ارتفاع الاسعار لو كان يكمل ارتفاع الاسعار ماشي لو كان ويكمل ارتفاع الاسعار هذه سي نوفيل نعطيها للمخانزيه كحلو يكمل ارتفاع الاسعار 2021 2022 2023 يكمل ارتفاع الاسعار دونك سا كونتينيو تخدم المصلحه الجزائريه دونك بلو الاسعار يطلعوا لو كان يقعدوا ا سو نيفو يسرى ان رونوفو c'est-à-dire لا شين لاج دو ليست تولي لاليمونت لو مارشي مونديال على بالكم بلي لا شين ميم لي كونتينير ما تطلقهم يا بلو دو كونتينير روح سيد لقى كونتينر نافيغي كونتينر سي تو في ان بو دامبور اكسبور تشوف المشكل تاعك ما كاش لي كونتينر لا شين لا انتردي شدت كاع لي كونتينر لو كان يكملوا الاسعار في هذا النطاق
نضمن لكم بلي لي زانفستيسور يعاودوا يوليو وتشوفوا لا برودكسيون الجيريان كيفاش تطلع ان شاء الله. Bien sûr, le potentiel en géothermie, بالأخص في الشرق الجزائري عندنا بوتونسيال جيوتhermie. لا جيوتhermie مليحة باسكو علاه مليحة لا جيوتhermie. لا جيوتhermie عندها un avantage. عندها un avantage, c'est-à-dire tu peux turbiner, c'est ce qu'on appelle dans le métier, tu peux turbiner. على بالكم بلي le meilleur moyen de produire l'électricité c'est la rotation. يعني turbo alternateur, tu peux turbiner ليل نهار contrairement au solaire ou là contrairement à l'éolien. بالاخص solaire. La géothermie كيما في النرويج يبيعوا لنا البترول وينتجوا الطاقه الكهربائيه تاعهم بلا جيوثيرمي. La géothermie c'est un bassin quasi inépuisable. لو كان تكون عندنا une vision في les bassins géothermiques, عندنا des bassins très très bons bassins géothermiques خاوتي, نستخرجوا هاد la vapeur d'eau هادي ونستعملوا des chaudières à condensation. La condition sine qua non, c'est-à-dire هذاك la vapeur on la met pas à l'atmosphère, on recondense et on la réinjecte في le bassin هذاك باش تعاود تسخن وتدور, تقعد تدور en boucle fermée. نضمن لكم باللي هذيك الولايه اللي فيها لا جيوثيرمي نقدروا نرجعوها اوتونوم سور دي سيكل. بصح لازم لها عقلانيه ودي كونيسونس تكنيك. اكزاكتومون. في الصيف لو كان يستعملوا لي شوديير كوندونساسيون, لو كان يستعملوا لي شوديير كيما يقول لكم ولا لي توربين كوندونساسيون, ماشي لي شوديير صافي الله يربي, لو كان يستعملوا لي توربين كوندونساسيون ça ne vaut pas si cher que ça. نقدر نضمن لك باللي sur un bassin géothermique تقدر تبرودويزي 200 300 400 ميجاوات, وهذاك الماء اللي il a été détendu dans la turbine عاود برد, tu le recondenses, تعاود tu le réinjectes. Un système de pompage en circuit fermé, تعاود تريانجكتيه يعاود يطلع سخون, تعاود تبردو تعاود تريانجكتيه يعاود يطلع سخون ويقعد يدور. C'est quasiment illimité, حاجه شابه. La géothermie oui, la géothermie راك تهضر معايا بشيء عقلاني, quelque chose de rationnel اللي انسان تقني يتوعبها. بصح السولير ما نتفاهمش معاك, ما نقدرش نتفاهم معاك باسكو à l'échelle de l'investissement كي تقول لي عندي 20 مليار دولار je suis prêt à mettre 20 milliards de dollars sur la table, oui نتفاهموا. بصح pour l'instant mettre des millions pour du solaire وفي اللي يمشي بالغاز, je suis contre cet investissement. Le temps de l'amortir لازم لك 10 15 20 ans. لازم تكونوا العقلانيين خاوتي. التقنيه ما راهيش حاجه سهله. اكزاكتومون خويا لايف شو دي زد ا. خونا العزيز نعاود نطلب منكم تدعيم القناه تاع خونا لايف شو دي زد ا اون ماستر. حمبابكم يفوزي ان ترافاي اكسبسيونيل. لا بروف بلي الخدمه تاعو كانت توجع, غلقوا له القناه. لو كان ما جاش يوجع ما يغلقولوش القناه. دوك نطلب منكم تدعموه وتدعموا انسي لي زوتر شين دي زد شو, نو ميدين زي زد ديفي, خوتنا فيفي واشياء من هذا القبيل. الله يجازيكم, دعموا خونا لايف شو دي زد ا. ترحم بابكم, سي اون نيسيسيتي. ترحم بابكم لايف شو دي زد ا 2, لايف شو دي زد ا 2, وجعل مخزن اتل بوان كو غلقوا له القناه. اتاكم ماس وغلقوا له القناه. ما تنسوش ميساج تري امبورطون, عاونوه وما يلحق 1000 abonnés. 1000 à partir de 1000 abonnés tu peux faire du travail, يعني ça te donne envie de faire du travail. تحت 1000 abonnés c'est difficile. بارك الله فيكم نينا ومنا, الله يجازيكم. امل جي بارك الله فيكم. دير لنا الرابط خويا العزيز, ميرسي. عاونوا خوكم يا جماعه. قناه باطل ما كان لا بيبليسيتي لا ادسنس ولا يحزنون. انبوب
المقاومة. Merci خويا محمد. Parce qu'il faisait du contenu très très intéressant, c'est-à-dire كان يحوس على فيديوهات ou du contenu اللي يوجع المخزن, c'est-à-dire des lives اللي صاريين qui n'ont pas eu beaucoup de d'écho, اللي ما بانوش, اخبار مخبيه تاع المخزن, des vidéos en direct مصورين تما sur place et tout, donc il faisait du très très bon travail. Le gaz de schiste, de toute façon, انا هدرت وعاودت هدرت ونعاود نزيد نهضر في l'occasion, on n'a pas le choix. On n'a pas le choix, on est obligé de mettre le nez. تبعوا شاني نقول, نحطوا كراع في الغاز الصخري. وعلاه نحطوا كراع في الغاز الصخري؟ باسكو امريكا وبعض الدول غدوه من غدوه la raréfaction du gaz ولا du pétrole يولي غار غدوه من غدوه dans le futur وانتايا جاهل ما تعرفش هذاك الدومين تاع الغاز الصخري, باسكو سي دو فوراج و سي ان تريتمون particulier. C'est-à-dire واش قريت في ليكول تاع الفوراج ولا formation en continu que tu obtiens من الغاز الصخري حاجه اخرى, ça n'a rien à voir. يعني c'est du forage non conventionnel. ما نحطوش كراع فيه نهار اللي on aura besoin de l'exploiter pour X raisons, بعيد الشر لا قدر الله حرب عالميه, قطع عالمي للطاقه, مشاكل géopolitique, on ne sait pas ce qui peut advenir. أزمة اقتصادية عالمية حادة اللي تنتج لنا انهيار الاقتصاد العالمي, نلقاو روحنا الشركات اللي راهم يعاونونا يجبدوا معنا البترول والغاز ne peuvent plus honorer leur contrat, يحبسوا يخلونا لي انستالاسيون ويروحوا. كيفاش دير تموت في الجزائر بالبرد, تموت بلا électricité, donc tu es obligé de taper dedans dans ces réserves là. À un moment donné لازم نعرفوا كيفاش هذا الغاز الصخري يمشي, c'est-à-dire au moins un bassin test. انا بروبوزيت لو bassin test تاع ركان وين دارت فرنسا التجارب النوويه, اللي هذاك لو باسان الي كونداني مازال ابوبري 300 400 زون ما يقدرش يعيش فيه بنادم, ما تقدر تبني فيه مدينه, ما تقدر تشرب الماء تما, ما تقدر دير فلاحه لا زراعه لا توريزم. هذاك الباسان نبداو به ان فوراج ولا دي فوراج اوريزونتال, نبداو نفورميو التقنيين والمهندسين تاعنا دون 5 6 زون نهار اللي ميتريزيو هذيك التكنولوجيا. هذه الشركه اللي عاونتنا بارك الله فيك, ميرسي بوكو, اون بو لو فير تو سول ماتن. اكزاكتومون خويا كاليوت, ان بيي سون هيدروكاربور ما كاش حرب. اكزاكتومون عندنا واحد 150 سنه تاع غاز صخري, 150 سنه. كاين ناس يقول لك وي الطاقات المتجدده وفوت, وي لو ميكس انرجيتيك, مي لو تو سولير نو, باسكو في الليل الغاز يا تفهموا ولا ما تفهموش. كيفاش نفهمكم؟ بعض رؤوس الشحم عندنا, بعض الجزائريين في راسو الشحم الداخل عنده برودكا صباط 44 في راسو. الليل الغاز في المروك, الليل هذيك لا سونترال الشابه تاعهم في الليل تمشي بالغاز الجزائري, دوك حبس الغاز الجزائري حبس الغاز في الليل, ما سيغ غيان. عندها ان روندمون دو لوردر دو 3% في الليل بهذاك لو ليكيد الكالان, هذاك لو ليكيد سالان كالو بورتور, عندهم ان بتي ريزيرفوار يعاونهم لانتاج ضئيل. مي ولكن لي 4 ولا لي 5 توربين حابسين تمشي وحده برك. دوك واش راهم يديروا؟ المروك راهم يمبورتيو من اسبانيا تو سامبلومون, وعلى ماش نسمعوا الحس. مي لا فاكتور انرجيتيك فا لور كوتي تري تري شير و سا في بليزير. انا نجحت, راني فرحان بنفسي, نرقد كل ليله مهني على بالي بلي في بلادي فيها الضوء ولي زوبيتو سون اليمونتي. كاين اشياء ميم بور لانستون هذاك الشيء يضر. نعطيك اكزومبل, اون فا ايسيي دو على بالكم كيما يقول لكم يا با ميو كو دي فوا كو لي زيكزومبل بور باش يعطي الانسان كيفاش يقولوا شغل باش نتفاهموا, باش ليشونج بيناتنا يكون كلير نات. كاين اشياء ماشي مليحه. دوك انا نقول لك انا مثلا انت انسان مسالم عايش في بلاد مليحه وترونكيل ومنا,
نقول لك بصح حبيبنا اشري مكحله وتعلم دير لي زار مارسيو، واغلق الباب تاع الدار، دير اون الارم، دير كاميرا، اون سي جامي، اون سي جامي. انت تقول لي لا لا جي با بوزوان، راني ساكن في مضرب ما فيهش لا كريميناليتي، ترونكيل رحمه ربي، انا شكون يدنا لي؟ ما كاش اللي يدنا لي ومنا. حتى يجي نهار وين يطيحوا عليك، يطيحوا عليك يقعروك، يهلكوك يهلكوك الرحمه تاعك. من بعد تعاود تلاقى بيا تقول لي افيكتيمون تافي ريزون. صديق الغاز الصخري سي اون شوز كون دوا ميتريزي في لي باسان وين ما نضروش الطبيعه بور لانستون. لا تكنولوجي اون تران دافونسي دون لو بون سونس. قلت لكم كاين لا فراكتوراسيون او بروبان جيليفيي كي مارش تري تري بيان. لو كان لي بريز يطلعوا غير شويه اسخا اكستريمومون رونطابل. لازم نحطوا كراع فيها، لازم نروحوا عند بارتنير كنديان هذا يدير لنا التحلاب، يفورمي لنا التقنيين تاعنا ونخليوه يخدم واحد 5 ولا 10 في هذاك لو باسان. نديو منه التكنولوجيا ولو سافوار فير كي بلوز امبورطون، اللي ما يتشراش بدراهم. التكنولوجيا تشريها بدراهم بصح لو سافوار فير ما تشريهش بدراهم. لو سافوار فير ما تشريش بدراهم. انت نعطيك فيراري، نعطيك اخر فيراري انتجت، نقول لك هاك ديماريها روح شري لي خبزه، وانت ما عندكش البيرمي جامي صكت في حياتك، ما تقدرش ديماريها ميم با. الوغ لا باش تروح تجيب لي خبزه وتعاود تولي، اذا ما متش سي تو نو مور با سور لا روت ديجا راهي حاجه كبيره. هذا ما كان سي توس اوسي سامبل كو سا. انا نجي لكم القناه هذه لازم ما نعيط لهاش لا بيل الجيري ولا مانيفيك الجيري، نعيط لها القناه من الاخر، نجيك من الاخر انا نعطيك الخبر الاخير. شوف لو جيزمون اوف شور او غابون عندنا بارتناريا فيا اون فيليال حقيقه. عندنا ان بارتناريا فيا اون فيليال دو سوناتراك. سوناتراك فيها 152 فيليال نورمالمون، عندنا 152 فيليال تاع سوناتراك. باش نقول لك نعرفهم كاع وكاع لي زاكتيفيتي تاعهم نكذب عليك خويا العزيز. مي عندنا بارتناريا ايفيكتيمون او غابون. سوناتراك سوناتراك وحش صار لها كيما عندك بيتبول يعض ياكل وحش بصح داير له لا ميزوليغ ورابطو بالسنسله. سوناتراك لازم نطلقوها، لازم نحيو لها لا ميزوليغ ونحي لها السنسله ونخلوها تاكل الناس في افريقيا، تاكل لازم تهجم. اذا عندكم اسئله راني نفابوتي اكزاكتومون. تو فابوت كوا؟ راني نفابوتي. جو غارانتي طهريسه. لي تيغار لي تيغار اكزاكتومون خويا عزوق. لي تيغار عندنا ان تري تري غران بوتونسيال. دو توت فاسون على بالكم كاين بعض البلدان في العالم، نعطي لكم دي زيكزومبل: روسيا، الصين، الهند، الجزائر، بريزيل، الولايات المتحده، كندا. لي بيي كاع اللي عندهم دي غران سوبرفيسي عندهم ان تري غران بوتونسيال مينيي et un très gros potentiel gisement. هذه معروفه. مادام بلادك صغار، مادام لو بوتونسيال هذاك يصغر. دونك الجزائر كما كنت نقول لكم ما على بالناش، on n'a pas exploité encore avec les nouvelles techniques, je précise, alors que Boumedienne ou Fort Chadli, il y a eu des demandes de fait à des sociétés étrangères. كانوا الشركات مانداتهم بومدين الله يرحمه وسع عليه، عطى لهم الخدمه هذه، قال لهم vous faites une cartographie des gisements algériens. ندارت الخدمه هذه، راهم في المينيستير دي مين aujourd'hui. اسكو جبدوهم وراهم ناويين يستعملوهم؟ جو بونس كو وي، والله اعلم. الجزائر فيها كلش، عندنا كاع الزنك، المنغنيز، الذهب، لي تيغار، البترول، الغاز، الفحم، كل حاجه كاين. واش تحوس كاين الجزائر، اليورانيوم، كل حاجه كاين.
Non, il n'y a pas eu de retard dans le domaine minier. On était à la belle comme le Jazairi, dans l'ensemble, jusqu'à une époque, c'est en train de changer. Ils se contentaient de peu. Quand il y a le temps que le gouvernement algérien, ou même le Jazairi, le simple citoyen algérien, il y a le temps qu'il y a واش ناكل, عندي مدخول, راني أوشو, مهني, ما كاش اللي يخلط فيا, j'ai mon strict nécessaire, alhamdoulilah. Je ne cherchais pas autre chose. On n'avait pas d'ambition. L'ambition كانت راحت من الجزائر. L'ambition algérienne اللي كانت في وقت بومدين راحت تنسات pendant des décennies. راهي تولي بالعقل. Donc on est en train de se dire بومدين نعطيكم exemple. بومدين اللي هضروا له على غاد جبيلات في هذاك الوقت وين on était واقع le deuxième ou le troisième plus gros producteur de الحديد في هذاك الوقت. بومدين نهار اللي قالوا له غار جبيلات هاو البوتونسيال ومنا قال لهم يا ودي خليوه للاجيال القادمه. هذه باش نفهمكم يعني نعطي لكم ان اوردر ديدي تاع لا مونتاليتي. قال لهم الحمد لله كاين بترول كاين الغاز في هذاك الوقت ما تنساوش on était le premier producteur d'agrumes, on était le troisième producteur de céréales, on était le premier producteur d'antioxydants. Donc قال لهم سي بون الحمد لله الشعب الجزائري عايش ياكل يشرب. قال لهم toutes les choses sont en cours, les projets étaient en cours. قال لهم on n'a pas besoin de الحديد خليوه للاجيال القادمه. Maintenant le besoin est que يخصنا obligatoirement يخصنا نستعملوا هاد لي جيزمون اوبليي هادوما ولا هاد لو بوتونسيال اوبليي باسكو الوقت يحتم علينا خوتي. الوقت يحتم علينا. حبابنا ما نطولش معاكم بزاف الله ينجزكم. Exactement, le phosphate il est gigantesque. عندنا deux bassins. عندنا bassin في الشرق يا ربي والله غير نسيت من جهة يا ربي في الشرق الجزائري. وعندنا لو باسان عندنا 3 باسان. عندنا باسان في الوسط وعندنا لو باسان تاع غار جبيلات باسكو غار جبيلات سي دو لا فيرور يعني سي دو ميتال فيرو فوسفاتي. فيه ديجا الفوسفاتو سي ما في غار جبيلات باش يكون في العلم. باز ميليتير دو إسراء ما كاش باز ميليتير باسكو تو سامبلومون كيما يقول لكم لو كان يعني تولي حرب حقيقيه ورايحين لها مالوغوزمون. انا جو لانونس جو لي انونسي تري لونتون ديجا قلتها لكم في بعض دي لايف وفي القناه تاعي. اون سرا كونتران تو او تار دو سو كونفرونتي مع المروك باسكو يكون عندك جارك انت في ليموبل ولا جارك في الكارتي اللي تكون فيه ما يحشمش تروح تشوفه بليزيور فوا. قال نقص الصون غاري طوموبيل تاعك بعيد ايساي دو جوتي تا بوبيل بلو لوان. شحال من مره تقول له ا مومون دوني خصك تضرب تلحق معاه الموحد. المروك هادو ما يفهموش غير بالضرب في الضرب باسكو نهار اللي صرات امقاله اون ايتي ترونكيل حتى ليومنا هذا حتى لهاد لي 3 ديرنيير زاني. نساونا حسن دو طفى الضو حبس كلش قال لك مازالش نخلط في الجزائري. المروك لازم تضربوا باش يفهم ما تضربوش ما يفهمش. هذه يعني سي جو نو سويت با الحرب مي اون سرا اوبليجي دي يعني ان جور او لوتر وتشوفوا وتقولوا مالوغوزمون على بالكم رانا كي طالب نقول لكم حاجات صرا اون سرا كونفرونتي اي اوبليجي دي الي ان جور. اكزاكتومون عندنا دي ريزيرف ديرونيوم وكي بويزي عندنا خويا عزوق عندنا 2 سنترال ما تنساوش نور والسلام. On maîtrise ces technologies depuis 30 ans. On sait faire. On sait conduire des réacteurs de nucléaire. On sait récupérer les déchets. On sait produire de l'électricité فيهم. يخصنا برك obligatoirement ماشي obligatoirement 3 centrales nucléaires في الجزائر باش الغاز تاعنا اوليو نستهلكوه لانتاج طاقه كهربائيه نكسبورتيوه خاوتي يدخلنا ملايير الدولارات. روندمون او بو 5 ans نكونوا دخلنا كل حاجه
اكزاكتومون ضربو يعرف ما تضربو مالوغوزمون ما يفهموش يفهموا بالصواريخ والقذيفات هذه هي ما جارك ما يحشمش يقول لك اذا ما تحشمش اذا لا تستحي فافعل ما شئت وتهضر مع انسان ما يفهمش تضربو موضوع طيب بالدماغ كي تضربو بالدماغ توجعو ما يصراو لك خسائر انت ما يريبوندي لك بصح ما يزيدش يخلط فيك هذه هي تدخل حومه جديده لازم تضرب واحد باش يقادروك ما تنوضهاش دبزه مع واحد ما يقدروكش يحقروك اكزاكتومون وي يخلطوا في الفوسفات التونسي على بالي بالقضيه لو نيكليير اون با الشوا اكزاكتومون تضرب واحد تضربوا الضربه الصحيحه تعطيه بضروات شابه ولا بالدماغ تكسر له نيفو رايك في رفع الدعم المباشر انا شوف خويا العزيز هذه جو بونس عبدو مسمار عبدو زماره عبدو بيزنس اللي هضر عليها الدعم المباشر من الجزائر ما يحبسش خويا الدعم المباشر من الجزائر ما يحبسش عندنا طبقه هشه ونا اون كاتيجوري دو جون الله غالب عليهم ما نقدروش نحبسوا عليهم الدعم المباشر ستادير سي ان شونجمون بروغرام الدعم المباشر يحبس بصح يسيبلي بور لي جون اللي يسحقوا الدعم يا با بروبليم بصح باش تقولي تحبس كاع الدعم المباشر وتخلق لي طبقه كادحه في الجزائر اللي ما يلقاوش باش يشريو الخبز جو سوي كونتر سمعت خويا العزيز je suis contre je suis contre est-ce que راكم تسمعوا فيا on a eu une petite coupure اكزاكتومون اختك هذيك تاع التدعيم توز ازيموت باسكو في الجزائر المشكل وين راه كاين مشكل تقولوا لي وين راه نقول لكم وين راه au niveau imposition un industriel ou un fonctionnaire paye le même taux d'impôt au même pourcentage واحد فونكسيونير صغير على شهر وواحد عنده اوزين يخلصوا لي ميم زامبو لو ميم تو اذا يخلصوا ماش عارف 19% يخلصوا 19% طول لي دو هذا مشكل الاندستريال هذاك بمليار يروح يدير ليسونس او ميم بري مدعم يروح يشري الخبز مدعم يشري الحليب مدعم سو ني با نورمال كاين اون ابيراسيون ستادير لو كان غدوه يقول لك نحبسوا التدعيم ا غروند ايشيل مي سمحوا لي تكوبينا قلت لكم لو كان نديروا اون كارت مثلا ولا ان كارني ولا ان ليفري فاميليال ديد سوسيال مثلا للعائلات لي فامي نومبروز اللي عندهم ان سول ريفوني ولا ما عندهمش ريفوني ولا لي روتريتي ولا لي بتي فونكسيونير باش يقدروا يديروا ليسونس مدعم يشريوا الخبز مدعم واشياء من هذا القبيل يا با بروبليم بصح باش تقولي نحبسوا كلش على كاع الشعب الجزائري جو سوي كونتر راح نخلقوا طبقه كادحه ديجا عندنا طبقه اون اون كاتيجوري دالجيريان مساكن ما لاحقينش لو كان نزيدوا نديروا لهم نحبسوا التدعيم سي فيني حرب آلية تنوض نو جو نو بونس با هذه سي اون سبيكولاسيون تاع عبدو مسمار والجماعه وبعض الاذناب السوسيال ما يحبش في الجزائر ما يحبش من الاستقلال يحبس اليوم tu peux pas arrêter un privilège tu peux pas arrêter un privilège اللي الناس عاشت به من 60 سنه تقول له دو جور لوندوما كلش نحبس tu vas me dire بالك je vais y aller progressivement ندير un programme national d'augmentation des salaires وندير un programme national d'aide لهاد لي فامي qui ont des besoins وي تقول لي هاد المرفهين هادوما ما يخلصوش لو ميم طو دامبوزيسيون كو الطبقه الهشه في الجزائر وي باش هما يفينونسيو هاد السوسيال نورمالمون اللي عندهم الدراهم لي جون لي كوميرسون الجيريان ولي اندستريال والناس ارباب الاعمال الجزائر هما يفينونسيو السوسيال il y a pas de problème quand ils contribuent plus ou on maintient le social pour tout le monde il y a pas de problème ça تقول لي comme ils contribuent ب 19% والفونكسيونير ب 19% و les deux profitent du social il y a un problème واحد الريفوني تاعو مليار في الشهر والاخر الريفوني تاعو
زوج ملايين il y a un problème quand même. Donc الناس qui gagnent de l'argent هما اللي contribuent au social. ومن بعد on en profite tous. ولا حبس قسامو كاع tu le laisses juste pour les retraités, les fonctionnaires, les petits salaires ou les familles اللي ما عندهمش revenus. نقطة النهاية. قال تدخل الجامعة انت باباك بومليار عنده اوتيل عنده حمام عنده قهوة عنده شركة تاع نقل تدخل الكروس باش كيما يقول لك ولا تدخل ماشي الكروس تدخل كيفاش يعيطوا لها لا سيتي يونيفرسيتير ما تدخلش باطل نورمالمون تخلص باباك باسكو عنده لي مويان جيب لو كيتوس دامبوزيسيون تاع باباك من الفيسك يدخل قال باباك لي غوفنو تاعو يربح 900 مليون في الشهر خلص قسام الشومبرا خلص لو غوبا تاعك والترونسبور تاعك بصح وليد الشعبي باباه يبيع الكاوكاو في المارشي ولا يبيع النعناع تحبوا ما يخلص سي با بوسيبل تقول له خلص سي با بوسيبل راح نخلقوا طبقه كادحه وين الناس تموت برا انا جو سوي كونتر نو كاين دي روتريتي الجيريان ils ont du mal à arriver ولا subvenir leurs besoins ما نكذبوش تقولوا تحبس لك السوسيال خبزه تولي تخلصها وبخيريه تولي تستقام لك مانيش عارف انايا ليكيفالون تاع 1 اورو تي فو نتايا حبيت الناس يحرقوا لنا البلاد كاع دونك فو ريسيبلي لو سوسيال ولا فير كونتريبيوي لي جون كي غان بوكو دارجون لهاد السوسيال هما يفينونسيوه لازم الدوله ماشي هي تفينونسي سوسيال لازم لا كونتريبيسيون هي اللي تفينونسي سوسيال عندنا شركات جزائريه نوغمونتيوهم كاع 2% نديروا اون كاس سوسيال هما يخلصوا لا غراتويتي دي سوان يخلصوا لي زيتود ويخلصوا تدعيم يعني لو سوتيان تاع لي برودوي دو بروميير نيسيسيتي لهذه الطبقه الهشه الجزائريه باش تقول نحبسوه دو جور لوندومان سي امبوسيبل وما يحبسوهش والله ما يحبسوه هذا تبون وحب يدير حرب اهليه هذا Vous pensez que c'est le moment? Est-ce que Tebboune bête? Non, il n'est pas bête. Walhamdoulilah. كيفاش يخموا في هذا الشيء alors que les revenus تاعنا طلعوا الحمد لله يا ربي البترول طلع والغاز طلع ولي زيكسبورتاسيون زادوا دونك ils sont bêtes. هنا حقيقه انا ندير لايف ونقول لكم باللي هذوما اغبياء ils sont bêtes حمير مناقل سي دي مونغوليا كي نو نو وليو لعقلكم هذه يعني الحقيقه تقال 60 دينار لا باغيت سي فيني ما كاش اللي يحرقوا لك البلاد الناس ما تقدرش كي يكون عندك لو بلان امبلوا وان شاء الله دون لو فيتور يكون عندنا لو بلان امبلوا لي سون دو فورماسيون معمرين ولا دوموند لا مان دوف ما لاحقينش وعندنا لي سيتي بور ايبرجي واللي كيما يقول لكم لي فيل دي نوفيل فيل بور ايبرجي الخدامين هذوما اللي خرجوا من سون دو فورماسيون لو بلان امبلوا تما نقول لهم حبسوا السوسيال راكم كاع تخلصوا كاع عندكم دراهم كاع عندكم شهريه حصلوا بها مي بور لانستون نو هذا ما كان خاوتي دونك بارك الله فيكم جو فو ريميرسي عطيتوني وقتكم وجيسبر كو لو لايف هذا فادكم يفوزا يعني كيما يقول لكم يفوزا ابورتي كيلكو شوز جاب لكم حاجه جديده جيسبر ان شاء الله ça m'a fait plaisir d'être avec vous d'échanger avec vous وكما يقول لكم ما تنساوش خونا لايف شو دي زاد اعاونوه باش يربروني لاكتيفيتي باسكو سي با المومون تغلق قناه جزائريه وطنيه داكو خاوتي دونك الله يجازيكم اذا عجبكم اللايف فو فيت دي لايك فعلوا الجرس راني ندير لكم كيما الجماعه الاخرين ما نقول لكمش بارطاجي ولا حبيت بارطاجي ما حبيتش تبارطاجي tu fais comme tu veux هاي حريه مطلقه malgré que راكم في جمهورية وين رانا خوتي رانا في جمهورية زكارة في جمهورية زكارة عندكم دو لا ليبرتي كومون ميرسي بوكو يعطيكم الصحة تري بيانتو ان شاء الله والسلام عليكم